إن من أعظم نعم الله عز وجل على الإنسان أن يوفقه الله لعبادته، وأن يوفقه أن يخضع بين يديه وأن يتضرع. تجد الرجل جالس بين أهله فيؤذن المؤذن فيخرج ويترك أهله ويذهب إلى الصلاة، فهذا من أعظم توفيق الله عز وجل. يترك اللذة الذي فيها ثم يخرج لا يريد إلا الصلاة، هذه أعظم علامة توفيق الله للعبد. وهذا من أعظم أبواب الرزق، وهي لذة المناجاة بين يدي الله عز وجل. ولهذا ذكر ابن الجوزي أن بعض من أحبار بني إسرائيل قال: يا رب كم أعصيك ولا تعاقبني؟ فقيل له: كم أعاقبك وأنت لا تدري؟ أليس قد حرمتك لذة مناجاتي؟ فتجد الإنسان ربما وافر المال، غني ولديه أصحاب، لكنه تجده لا يوفق أن يسجد بين يدي الله، لا يوفق في اليوم كامل أن يفتح صفحة